السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في تتمة سيري دي زوند ميكانيك بروغريسيف، واليوم غنشوفوا ليكزارسيس نيميرو 4 اللي هو مقتطف من الامتحان الوطني للبكالوريا لسنة 2015 الدورة الاستدراكية مسلك العلوم الفيزيائية. Pour déterminer la célérité de propagation d'une onde le long d'une corde, le professeur de physique demande à l'un des élèves de produire un ébranlement à l'une des extrémités d'une corde horizontale. Et en même temps, il demande à une élève de filmer la séquence à l'aide d'une caméra numérique réglée sur la prise de 25 images par seconde. أي أحد التلاميذ غيحدث لنا هاد الموجة هذا، وتلميذ آخر غيصور لنا هاد الموجة بواحد الكاميرا اللي كتخول ليا أنني نصور 25 إيماج في الثانية. Une règle blanche de longueur 1 mètre a été placée au voisinage de la corde comme échelle de mesure. يعني هذه حطوها هنا بحال سلم باش نعرفوا شحال المسافة اللي كتقطعها لنا هاد الموجة مثلا. Après traitement informatique avec un logiciel convenable, le professeur choisit parmi les photos obtenues les photos numéro 8 اللي هي هذه et numéro 12 pour les étudier et les exploiter. من بين داك الصور اللي صورتهم لنا الكاميرا نيميريك خدينا الفوتو نيميرو 8 والفوتو نيميرو 12 هما اللي غندرسوهم. ندوزو السؤال رقم 1. La durée delta t séparant la prise des deux photos numéro 8 et 12 de l'onde A. عطاونا اختيارات. اي قالوا لنا شنو هي المده اللي كتفصل ليا ما بين لا فوتو 8 و لا فوتو 12. حنا المعلومه اللي عندنا ان لا بريز دو 25 ايماج بار سكوند اي كل سكوند كتصور ليا فيها 25 فوتو، وعندي كذلك ما بين فوتو نيميرو 8 و فوتو نيميرو 12 عندي 4 لي فوتو. دونك نقدروا نستعملوا القاعده الثلاثيه 25 فوتو عندي في ثانيه وحده بار سكوند، يعني ندي في ثانيه وحده. الوغ 4 لي فوتو شحال هي المده ديالتهم؟ ديما ملي كديروا العلاقه الثلاثيه نفس الوحدات كيكونوا لهذا الشيء. مثلا هنا عندي فوتو حتى هنا فوتو، هنا سكوند حتى هنا سكوند، ما يمكنش نقلبوا، الا قلبتو راه تخرج النتيجه غلطه. إذا 4 في 1 مقسومة على 25 تعطيني دلتا تي. دايما القاعدة الثلاثية هذه فهذه مقسومة على هادشي اللي عندنا هنا، وملي غنحسبوها غنلقاو دلتا تي هي 0.16 سكوند. نمروا للسؤال الموالي. La distance d parcourue par l'onde pendant la durée delta t est. دلتا تي هي المدة اللي عندنا ما بين لا فوتو نيميرو 8 و فوتو نيميرو 12. أي طلبوا منا هما شنا هي المسافة اللي قطعت هذاك الموجة في المدة دلتا تي. المسافة هي من هنا حتى لهنا، من البداية الموجة حتى البداية الموجة، هذه المسافة اللي قطعتها، هذه هي الدي. ولا كنلاحظوا حنا ان هذيك الدي هي نفسها القياس ديال المسطرة، دونك الدي غتكون هي 1 متر، بيسكو قالوا لنا ان داك لا ريغل القياس ديالها هو 1 متر. واضحه؟ Question numéro 3. La célérité de propagation de l'onde le long de la corde est. أي خصنا نحسبوا لا célérité اللي كنقصدوا بها لا فيتيس. حنا كنعرفوا أن لا فيتيس هي دي سور دلتا تي، المسافة المقطوعة هي هذه من هنا لهنا، والمدة اللي قطعت فيها هاد المسافة هي دلتا تي. اوتوماتيكمون غنديرو التعويض، دي عندنا 1 دلتا تي 0.16، الريزولتا فينال هي 6.25 متر بار سكوند اللي هي هاد لا ريبونس هذا. الى اللقاء مع اكزرسيس جديد، وكنأكد ان هاد الاكزرسيس عاودوهم مزيان وخدموهم بيديكم، واي اشكال كان عندكم ما ترددوش خليوه لي في التعليقات.